أصدقائنا شوفوا غرفة الأولاد. امبارح كنا رايحين على العرس، طلعوا إيش عاملين بالغرفة، تقولي كان صاير انفجار بالبيت. هذا علم كردستان، علم الكراد. بس شوفوا الغرفة، تقول جاي حرامي، آلة فوقاني وتحتاني. طلعوا على جوات الخزانة، يلبسوا قطعة ويشلحوا قطعة لبين ما قرروا عالشي. الخزانة قايمة وقاعدة. هلا فرجيناكم قبل ورح نفرجيكم بعد. دمار شامل. أصدقائنا خلصنا الغرفة هلأ، مو خلصنا، خلصنا جزء منه، غيرنا الديكور كمان، وغيرنا رجول التخوتة، حطيناهم بالغسالة لسه ما نشفوا، وطبقنا بقلب الخزانة كمان. صرنا ساعتين عم ننظف ما كنا نخلص. أصدقائنا الله جينا على غرفة تانية. هاي كمان هاي غرفة بدنا نبدل تخوت، نجيب هذا لهاد هون، نغير موديل الغرفة. الله يعينها أختي، الله وكيلك عندها كم غرفة ما بعرف، 4 غرف 5 غرف، الله يعينها والله. الله خليكن معنا لنشوف هالغرفة شلون بدنا نساوي. أصدقائي خلصنا على الغرفة كمان. طبقنا الخزن كمان. استنونا بالغرفة الثالثة. أصدقائنا هلا نساوي هاي غرفة البنوتة، ذاتي عندها هي 4 شباب، بنوتة وحدة، الله يخلي لكم أولادكم كمان. هلا بدنا نساوي غرفتها، نشوف شلون بدنا نساوي الموديل، لأنه ما بعرف غرفة شلون صايرة. خليكن معنا نشوف شلون نساوي موديل الغرفة. أومين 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 خديش جابي تاوي. أصدقائنا خلصنا الغرفة، سوينا الموديل هيك، وهذا حرام مو إلها، هو لون زهري بس عم نغسل لها إياه لأن جوزي عم ينام بهالغرفة. ما طلع غير هيك، زبطنا الغرفة هيك، وعندها كرسي البرا مخبيته مشان بنتي ما تلعب فيه. وهون طبقنا الثياب هيك. على هالشكل. هيك خلصنا هالغرفة. استنونا بالغرفة الخامسة، ما بعرف إذا كانت رابعة ولا خامسة، كأني نسيت والله. واحدة، تنتين، ثلاثة، الرابعة. أصدقائي سوينا الموديل الغرفة. هدول حطيتهم هون. كان في كرسي بدي احطه هون، بس هذا عم ما ببين هون. شلت الكرسي من هون، وهذا هيك صار، وهذا جبنا التلفزيون لهون، وهي هيك، وهذا هيك. لسه هالكركبة لسه بقيان، لسه ما شلنا من هون. نحن بننظف من هون، بنتي بتخرب من هون. Okay. عم بيعطي شوية سواد لأنه غرفة أختي كبيرة وما فيه غير ضو واحد. استنونا بالغرفة الرابعة. والله بدنا ننظفه، طبعا راح فرجيكم قبل وبعد. طلع قولوا بالي بالي. عثمان أو هذا عثمان جاي يشيل لي الغسالة لأنه في تحته موكيت بدي أشيله عشان أفضي هذا الفلتر لأنه فيه مي. راح شيل الموكيت كله، بدي أغسله كله غسل. أصدقائنا هلا أختي عم بتنظف السيراميك. هلا اسمعني ماما. وهذا هاي بنت أختي ما شاء الله، الله يخلي لها إياها إن شاء الله. ديانا بقي لها نهارين نروحوا على البيت، الله يوسر معهم إلهي إن شاء الله. لا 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 تسوي، روحي روحي خالد بيضربك. ها هلا خلصنا الحمام، هدول حطيناهم هون لأنه ما عندها خزن. شلنا الموكيت كله وغسلناه. وهي عندها بانيو، لسه في حمام تاني كمان، عندها حمام تاني. حمامة كتير كبير قد مطبخي بالبيت. هيك خلصنا الحمام. أصدقائي هذا كله كريدور. تقولي بيت يوسف الصديق مو هيك. هلا بدي امسح الكريدور، بس لا امسح برجع لكم. وهذا مسحت نصه، بس لخلص الكل برجع لكم. أصدقائنا هذا الفيديو تبعية الختام كنت مصورته بنتي لعبانة فيه، انعزف معي. هذا الختام سويته بالبيت بصراحة، لأنه لما ختمت الفيديو بيت أختي بعد ما أجيت على البيت بنتي لعبانة فيه، مسحة فيديو نص ربعه فيديو منه. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تشاركوا بالقناة وتفعلوا الجرس مشان يوصلكم كل شي جديد، وانطرونا بالفيديو اللي جاي.